Hello. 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 Hello, JB. السلام عليكم، أنا هنا. طبعا كنت قاعدة أسوي فيديو يخص النوم، واستغربت ليش أني بالغت بأهمية النوم، فقررت أسوي تجربة إيش قد راح أنجز لو تعدل نومي. Let's start to see. Hi guys، أنا زينة، واليوم راح نشوف شو إيش قد ممكن أنجز لو قعدت من وقت. صراحة كسرت أخطط اليوم، فراح أنجز بشكل عشوائي. حاليا الساعة 7 مثل ما تشوفون. Let's start. مبدئيا بلشت بإني أحفظ قرآن، حفظت ورقة كاملة مع إني كنت أحفظ أقل. كنت أركز على الاستمرار وما كنت أحدد عدد لازم أحفظه، فتعتبر نقطة أعتقد ولي هسه أشوف إنه أحسن إني أركز على الاستمرار. وبعدين سويت رياضة، ما أقدر أصور هذا الشيء، سويت تمارين تخص الطول والبطن، وهاي التمارين جدا مفيدة أنصحكم بيها. وبعدين قررت إني أسوي scrub للجسم و body care ثانية، ممكن تشوفون طريقة عناية بهذا الفيديو. ولحد الآن حسيت إنه هاي أحسن بداية يوم. قعدت أحاول أتدرب فيديو عشان أحكي وياكم وأصور وهي، بس ما ضبط وياي أي شيء. حسيت بكسل بعدين، وحاولت إنه أكلف نفسي وأفتح مقطع إنجليزي وأحاول أفهم شنو قاعد يحكي. وهالقناة تقدم listening لكل محتويات الإنجليزي مفيدة، حتى إنه حمسني ورحت أحكي ويا ChatGPT إنجليزي. Excuse me at certain times, sometimes not in my best mind. Choosing from there and blind, bombarding me tauntingly. Simple to understand, never gonna always win. Plan something, stay as plans, brace actuality. You know what we did right. Used to catch fireflies at night. Know how to make use of this mess. Get your life on the rise, live a life. You know how to get rid of this stress. Get it out, live a best you were found. You are found. Some days I wonder why the sun comes to light the sky. بعد ما رجعت البيت افتحت شوية ونزلت لكم فيديو، روحوا شوفوه. بعدين اجا وقت skin care، والطريقة بالفيديو السابق. بعدين غسلت أسناني ورطبت نفسي، وأخيرا حسيت إني أستحق راحة، فمنو منزل فيديو بذاك اليوم يا ترى؟ وبس هيجي أنا ختمت يوم. طبعا ما أحتاج أقول إنه بعد هذا اليوم الطويل والمتعب، ثاني يوم قعدت متأخرة وما حرفيا ما سويت أي شيء غير إنه صورت هاي الرسمة، أعتقد راح أنزلها بعدين. حتى ما منتجت الفيديو، بس مجرد صورت ورسمت الرسمة، وحتى وأني أرسم الرسمة كنت كسولة إنه ما سويت أي شيء ثاني باليوم.